Bye bye يا chérie، bye bye. اي الطياره كابتك ولايتك. ها صاحبي التونسي هذا جمعنا له حسابه، قلع. هي باش ما تعاودش تهضر على المغرب، روح هذاك الملعب ديال رادس وبقى تشوف هذاك ال gazon راه تما محفر والدنيا محفره، هذاك هو اللي يخدم لك. المغرب كبير عليك، والشعب المغربي راه يشوف، الشعب المغربي راه هنا للتربية والتعليم. اللي يدخل وغلط خرج غير منا ولا منا رانا نربيوه، والله غير ربيناكم بالواحد تتوليو تستعرفوا بالبنيه التحتية ديال المغرب. راه كاين واحد اخر، ها الزوج راني جبت لكم partage. صعوبة المناخ اللي ما قصدتش، استاد بعيد تقريبا على وسط الرباط ب 25 كيلومتر. كما كنا رينا اليوم المنتخب لعب sold out ب sold out، اذا التذاكر الكل تم بيعها واقتنائها من جماهير المنتخب التونسي. صحيح ما ريناش استاد معبي كما تصورنا بما انه التذاكر الكل بيعت. يمكن نقطة سوداء اللي حبيت نشير لها هو لوم على التنظيم، كي يبدا استاد كما ريناه مش مغطي، déjà les conditions صعاب، زيد les parkings تعباو، كما نعرفوا يتسمى استاد فرعي هو استاد اولمبي، donc les parkings ما رفعوش، هذاك علاش حطوا جمهور المنتخب بعيد 4 كيلومتر، مشاو على ساقيهم في المطر هذيك. donc تضحيات جسيمة من جمهور المنتخب التونسي، وهذا ممتاز جدا انيس وريناه اليوم. سمعتوا هذا خونا هذا يبان لي جهلوه، هذو جهلوه التوانسة هاد الجوج هذو. بعد كسات لما خونا هذا عاود هو قال لك ربع الملعب ديال الاولمبي بعيد على الرباط ب 24 كيلومتر، والملعب الاولمبي جاي في وسط المدينة، وقال لك الظروف والامطار وطاطات وبطاط. خويا شوف هذا ال partage وما نبغيوهش يقعد هنا، غدوه يرحل هذا، يقلع حتى هو يقلع يلحق صاحبه، حتى هذا يقلع، هذا غادي نطلعوه direct في العماريه. شوف بن عاشور، شوف انا لكم بن عاشور هنا وكل شيء الناس تعرف، والمدرب ديالهم استعرف، حانيبال استعرف، حطيت لكم المدرب ديالهم حانيبال حتى هو اللاعب استعرف، قال لك بنيه تحتيه وكان الدخول سلس وجمهور الدخول سلس. هاد الناس جهلوا، هادو مدفوعين، هادو مدفوعين، نجيو لها 100%، هادو مدفوعين. قتلنا لهم الاولى كمال مهوي، صيفطنا كمال مهوي الاول اللي صيفطوه ما كلاتش، صيفطوا واحد اخر فاروق، فاروق والله ما نعقل عليك، ما شوف انا حطيت لكم الصورة ديالو ديالنا داك الجزائري ديالنا، حتى هو غادي نصيفطو غدوه. شوف غدوه نديرو عليه حمله، غدوه نبداو نديرو عليه الحملة تاع الصح. هذاك اللي قال لهم الملاعب فوقاش تخدموا وكذا منا وبقى يشكشك في الملاعب، هذاك نقلعوا له الكارطه ونصيفطوه. هذا الانسان ما يقعدش، حتى هو يمشي. يلا كثروا ال partage وشوفوا les hashtags وديك الحملة، الحملة ما كانش حمله تنقية، حمله تنقية من الشعب المغربي، وغادي نربيوهم. شوف راه والله الشعب المغربي اللي غادي نربيوهم، هادو يترباو، هادو ما يبقاو يسمعوا المغرب يبقاو يخافوا، لانهم باش تجي حتى المغرب وتطاولوا على المغرب بهذيك الطريقة. هذا قال لك اودي انقطاع الكهرباء وكذا من، الحمد لله المغاربة intelligents، طراق ساق سجلوه وصيفطوه. هذا كذلك خاص هاك، خاص التربية والتعليم تعاونوا، صحافة، الشعب، كلشي يتعاون، كلشي. هذه حمله بغاو داروها، ولكن الحمد لله فقنا لهم في كمال ما هو سقدناه، نزيدو نفوقوا لهم في هذو عاود نسقدوهم. عندنا هذاك فاروق، كاين هذيك القناة ديالنا الدولية، هذيك الجزائر الدولية، حتى هي نسقدوها، لانه ماشي اليوم ماشي تجي عندي انا تضحك تما، ها ها، حتى هذاك نسقدوه. ما تخليوهمش هذوك في الشارع، هذوك غدوه ان شاء الله نبداو الحملة ديالهم، حتى هذوك القناة الدولية ديالنا، ولا هذا فاروق، هذا الصحفي، ما عرفت كاع الصحفي ديال كيلو، كاملين كاملين يتنقاو صافي. ما كانش الضحك مع اي واحد، ما تضحكش مع شي واحد. راك سمعتوهم في القنوات يقول لك الجمهور ما كانش وشوهوا فيك، والجمهور واش انا غادي ندخل نتفرج الكابون ولا غير، واش المغاربة يدخلوا يتفرجوا ويشجعوا شي خاطيهم، راهم يدخلوا يتمتعوا ويشوفوا. ولكن شكون اللي مسؤول على هذه؟ افريقيا هي المسؤولة، ولكن هذه حمله من ممنهجه. علاش كاس افريقيا ديال كوت ديفوار ما هضروش عليه؟ وديال حنا ديال كوت ديفوار شحال مشينا 1000 متفرج ولا 2000، علاش ما هضروش على كاس افريقيا ديال ولكن بغاو يديروا هذه الحملة لانه شافوا النجاح الباهر ديال المغرب في البنية التحتية، في الشتاء طيح ما شاء الله، والميادين ما تاثرتش في الفنادق، يبغاو يدبروا هذه الخلالات. شافوا مع هذاك بوشمه ديالنا حفيظ دراجي البارح، ولكن اليوم يبان لي ضرب الطم، اليوم سكوت لينا وشاف الحملة كبرت عليه. جابوا صيفطوا كمال مهوي، صيفطوا هاد الزوج حتى هما خالصين، راه معاك وعارفين مين خالصين بلا دارك وفاهمين بلا ما نزيد نخرخر عليها، راه باين كلشي باين يعني. ولكن الحمد لله هاد العرس ينجح، بان نجحوا والدين ما هاد العرس هذا نجحوه، تربيو هاد الناس هادو يترباو. هاد العرس خصو ينجح باش نربيوهم، وباش تنجحه هو هاد نقيو هاد المحيط هادو اللي شفناه غلط، غير غلط طيارة وركبه طيارة و les partages و les hashtags، والله غير يركب ويقلع، والله ما يقعدها دقيقة، لانه هاد الناس جهلوا. البارح خرج لك اعلامي يقول لك الضوء ما كانش ويتكسل وكذا منا، الحمد لله المغاربة بدرق صح. ايه تكذب في وجههم. تحشموش. جا هذا عاود قال لك 24 كيلومتر باش بعيد الملعب على ما هذا راه خاصو هو partager، هذا خاصو يمشي. قال لك 24 كيلومتر، وزيد قال لك الشتاء والامتار، وهو يقلل من الانجاز ديال، والملعب جاي في وسط المدينه، الملعب الاولمبي جاي في وسط المدينه. باش تعرف بنادم كيفاش داير الحسد والغيره. مالكم جهلتو الغيرة والحسد والبغض؟ ها ورا بلاد شريفه هذيك، راكم شوف ديروا اللي ديروا. شوف ربي شوف الامطار ما ريضت ملي بدات la Coupe d'Afrique. شوف سبحان الله العظيم، الميدان اللي تتفرج فيه، تحل فيه التلفزيون تفرج شي مقابله، الامطار طيح، وانت تتفرج في المطار بحال تتفرج في اجواء اوروبيه. الميدان الملعب شاد روحه، الملعب مزير، الخدمة من تحت مخدامينها. يعني قطر طاحت شوية غترت، راكم شفتوها. اوروبا تطيح شوية تغتر، ها المغرب ما شاء الله، العالم عارف كيفاش. خصك مدرسه، المغرب مدرسه، اللي بغيتي يتعلم تمشي عند المغرب يتعلم. راه الا كنا حقانيين واعلاميين حقانيين وصحفيين حقانيين، surtout حنا بعد الدولة ديالنا راك ما كانش، كان زعما الزريبه وصحافه الزيكو، هذوك ما كاينينش. راه normalement يقول كلمة الحق، هو في قلبه في خاطره ولا مع صحابه في القهوة يقول لهم اودي عميت هو فوقه. بصح يجيك البلاطو تجيك واحد اخر، يجيك بشر اخر. توانسة كاملين، راني حطيت لكم قبيلة حكام، حطيت لكم التدوينات ديال الناس كاملين توانسه، تدوينات ديال les pages، تدوينات ديال les pages المصريين، هما توانسة واسمه، تدوينات ديال هذاك سليم بن عاشور، تدوينات ديال بزاف الناس. قال لك المغرب تفوق، بنيه تحتيه عالمية حاملت. ويجيو هادو يبغوا يتقزموا، تا حنا غادي نقزموكم واحد واحد، غادي نردوكم تمشيو هكا. ما ب... جا الفندق الله الله، والماكله الله الله، والتبردي الله الله، ويضرب في les gâteaux والدو، البيفي قداش محطوط قدام الصحافه، البيفي الله الله، وجاي باغي تقردع في المغرب. ها تلاقيت مع المغاربة يا والله القسم لا تلقوك. شكون اللي يبغي على بلادو؟ واش انت راه كاين معك صحفيين سي محمد، دير اي خطا تقلع لك الشارة، تقلع لك البطاقة وسرحه. قال لك كيما قال حميده سرحه، كان يسرحه سرحه باش ترباو هكذا. نقيو شويه، نقيو البطوله، خصنا البطولة هذه نقيوها. ما يمكنش البطولة باش تنجحها خصك تنقي هذا المحيط المعفن، وهي ناجحه، هي غادية ناجحة والعالم كامل مستعرف بها. ويجيك هذا المحيط المعفن هذا اللي ما يسوى حتى 4 دورو، يقول لك اودي واحد قال لك 24 كيلومتر. ها رب العالمين، هذا ماشي تشده وديك 24 كيلومتر. هذا اللي كنت قدامه قال 24 كيلومتر نشدهم. هذا الاخو نقول له روح نوريك 24 كيلومتر. ها المدينه، ها وسط المدينه، قال 500 متر على المدينه، ها تجي راه تما ال train، ها القطار يديك، ها بغيت نشدك انا ونحطك في الملعب، القطار بعيد ما بعيدش تا 10 minutes على الملعب. بغيت انا نشدك ونديك الملعب، نحطك في وسط الملعب باش انت ترضى. ها اللي ما قادرينش على الخدمة وما قادرينش تحملوا المغرب لانه تفوق عليكم كي ولا كدولة اوروبية وفي البنية التحتية وفرعكم وما فيكم الحسد والغيره ما تجيولاش. ومن جيت اضرب الطم. ولكن الا خلصوك وصيفطوك باش دير الفتنة بحال هكا، اسمح لي اخصك تقلع في الطيارة. اسمح لي ما تقعدش، لانه ما فهمتكمش غير نتوما ولا ديالنا. اي بعض الاعلاميين من تونس واعلاميين ديالنا اللي واجعكم قلبكم، واجعكم. مالكم مرض؟ شكون اللي يخلصكم؟ شكون اللي يدفع لكم هاد الفلوس كامله؟ شكون اللي يخلصكم؟ شخص واحد راه يخلصكم بجوج بيكم. تجيو باش ديروا المشاكل في المغرب، مش حشومه عليكم؟ مش عيب عليكم؟ ها ما يردوا عليكم في beIN Sports، شي يرد عليكم في beIN Sports، ها ما يردوا عليكم يبهدلوا فيكم في القنوات العالميه. العالم كامل يسجد بالمغرب الا نتوما اللي وجعكم راسكم لهاد الدرجه، خلعكم المغرب لهاد الدرجه، قصحتم المغرب لهاد الدرجه. روحوا خدموا بلادكم، دافعوا على بلادنا بحال حنا بلادنا شكون اللي يدافع عليها؟ تونس هو يدافع على تونس، ياك تونس مهدمه، روح دافع على تونس ودافع على الملعب طرابلس. عندك ملعب واحد يلعبوا فيه 70 مليون واحد، 70 مليون منتخب و70 مليون. دافعوا على ملاعبكم، دافعوا على بطولتكم وقولوا المغرب فاتكم. نستعرف بكم تكونوا رجال، دافعوا على البلاد ديالكم وقولوا المغرب فاتكم، قولوا كلام الحق باش نوض الرئيس ديالكم يخدم. ماشي جايين باش جايبين مصيفطكم ب4 دورو باش تضربوا في المصداقية ديال المغرب. ساعات لقيتهم مع المغاربة ما يرحموكمش شعب، والله ما يرحمكم. يلا هذا الزوج هذا ما نرحموش، ما ترحموش، ما ترحموش. وغدوه نهضروا على واحد ال groupe ديالنا ان شاء الله في هو غادي نتكلفوا به. يلا السلام عليكم.